تركض رحت من شباوي النار، تركض رحت من شباوي النار، والصار بك بعمتك صار، والصار بك بعمتك صار، بيتك عليك من احترق بالماي ريحة الطفي، وصوان زينب من دواء، أو صوان زينب من دواء، حتى الفزع يحرق بيه، حتى الفزع يحرق بيه. بعد شنو اللي صار؟ طفل اللي يطيح على الوجه، مولاي يا جعفر بن محمد الصادق، طفل اللي يطيح على الوجه بعمامتك تركض ليه، وحسين قطعه ومنحره، وحسين قطعه ومنحره، ومن العمامة مسالبه، صوت واحد او نداء واحد، ايوا حسينا اعلى بعد عافية، ايوا غريبة، ايوا وحيده، طفل اللي يطيح على الوجه بعمامتك تركض ليه، وحسين قطعه ومنحره، ومن العمامة مسلبي، بحالك صحيت يا الصادق شلون من تسمع أطفالك ينوحون، ما تنحمل لوعاتك وتذكرت عماتك، وتذكرت عماتك. يلا إلك تركض رحت من شباوي النار، عيدها، تركض رحت من شب بعلى صوتك، والصار بك بعمته، بعد مرة، والصار بك بعم، إيه، والصار بك بعمتك. هذا الكلام اعتذر من السادة ومن الغيارة، وانتم كلكم غيارة. زين انت ما عندك مرة وقت الحرق دفعوه، زين انت ما عندك مرة وقت الحرق دفعوها، عذرا بس عمتك وقت الحرق، بس عمتك وقت الحرق اشقد علمتين ضربوها، ما عندك بنين سبت، ما عندك بنين سبت، ولا بالحبيل كتفوها، لكن رقية بكربلة اشقد بالحبل جراها. عيدها وياي. لكن رقية بكربلاء اشقد بالحبل جرى، ايه فرفح يا مولاي، فرفح قلبها من البواكي والصعبة، ومنها خذا وحتى يجاوبني عافية. عرفت فرفع قلبه من البواكي وياي، ومنها خذا وحتى، ومنها خذا وحتى التراج ما تنحمل لعاتك مولاي. وتذكرت بعلى صوتك ما تنحمل وتذكرت عافية، وتذكرت.